بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم. سمحوا لي على هذا الغياب الطويل، ماشي بيدي، سي بلو فور كو موا. اليوم ان شاء الله غادي نبداو واحد لا فورماسيون جديده، فورماسيون كيستعملوها بزاف ديال لي سونتر دابيل سورتو في هاد الايامات الاخيره وهاد الشهور الاخيره، اللي هي ليزولاسيون ا 1 euro symbolique. D'accord. Donc la majorité دابا ديال لي سونتر دابيل سورتو بور لي ديبوتون، كندوي على لي ديبوتون ديما كيديروا لهم soit l'isolation à 1 euro symbolique, soit les énergies renouvelables, c'est-à-dire tout ce qui est bilan énergétique, rendez-vous physique ou bien rendez-vous téléphonique. Moi, je vais vous expliquer tout ça bien sûr en détail. Alors, أول حاجة بعد خصكم تعرفوا l'isolation أشنا هي، حيت غنشرح لكم لا فورماسيون en détail de A à Z، يعني كومبليت من البداية ديالها. هادشي اللي غادي نقول لكم راه هو اللي ملي غتمشي غدوز لونتروتيان، هذا هو اللي غتقراه في لا فورماسيون اللي غيقريكم هذاك الفورماتور. ملي كتمشيو كدوزو لونتروتيان ان شاء الله دوزتي مزيان نجحتي فيه، كتدخل كتمشي كيقولوا لك مثلا الوغ لا فورماسيون ديجا ديال ليزولاسيون 1 euro symbolique il est gratuite، يعني سي وكتخلصوا عليها il est rémunéré، c'est-à-dire غتقراو عندهم وغادي يخلصوكم فيها. هذه دو 1 باش ما تمشيوش عاوتاني تمشيو لهادوك لي بيرو دو ريكروتمون كيف قلت لكم ديجا اللي كيقول لك 300 و 400 درهم ونشوف لك واش غتخدم وغادي نخدموك. هادو غادي غير كيقولوا لكم هكاك باش ياخذ عندك 300 400 من حقه. بغيتي دير فورماسيون وتخدم، بغيتي دير فورماسيون حسيتي براسك ناقص بزاف وبغيتي دير فورماسيون وتخدم، سير. حسيتي براسك شويه نيفو مزيان وبغيتي دير لا فورماسيون ديريكت وتخلص في لا فورماسيون وتخدم عندهم، اخويا كنصحك تمشي. راه كاينين لي سونتر دابيل بزاف كيديروا ليزولاسيون 1 euro symbolique موجودين. داكوغ، هذه الاولى. دونك ملي كتمشي كدوز لونتروتيان كيقولوا لك دونك داك اللي دوز لك لونتروتيان كيقول لك كوم كوا راه غتبدا معنا لا فورماسيون غتبدا باغ اكزومبل غتبدا لاندي، غادي نقريوك ليزولاسيون 1 euro symbolique. غيشرح لك ان بتي ديتاي بريفينغ فيت فير، يقول لك ليزولاسيون راه غير كنديروها سي ان رونديفو، غير كدير دونك كدير غير الغونديفو فيزيك نتايا التكنيسيان كيمشي عنده من بعد، انت راه ما كتبيع ما كتشري. ليزولاسيون 1 euro symbolique سي با د لا فونت. داكوغ. الوغ مؤخرا سمعت واحد السيد تا هو تبارك الله ضالع في لي سونتر دابيل كيدوي على ليزولاسيون كوم كوا راه سي اون ارناك، غادي يشفروكم، غادي يديروا لكم. انا داك السيد كنحترمو على الراس والعين وعزيز عليا بزاف وكنسمع ليه حتى انا كنستافد منه، ولكن ليزولاسيون 1 euro symbolique انا خدمت فيها ما فيهاش لاغناك، عنده الحق. كاينين دي بواط كياكلوكم في رزقكم وفهمتي كيخدم بك كيدمر بك وكيقول لك سير تتعاود. هذا سي ان بروغرام كي ايتاتيك، ماشي يعني ماشي شفره ديغيير، ماشي كيتفلاو على الناس ولا كنعيطوا لهم كنقولوا لهم راه غنعطيوكم واحد الحاجه اللي غنديروا لكم لداركم 1 euro symbolique، بمعنى راه كتفلى عليه كيمشي كيدير ليه شي كيلصق ليه شي فهمتي كيلصق ليه شي حاجه وكيسينيها وكيخلص عليها كريدي ولا شي حاجه. نو، يا غيان ديغيير. كتقول لي ليزولاسيون 1 euro symbolique سي فري لا بيرسون خصو غير يكون إليجيبل، سيتادير كاينين بزاف ديال لي كريتير الا خديتيهم هما هادوك كيمشيو كيديروا ليزولاسيون فابور، ما كيخلص والو من غير هذاك الاورو، كيعطيو واحد الورقه كيسينيها فيه اورو اللي غيخلص صافي 1 euro symbolique با بلوس. وهذاك سامبوليك سيتادير رمزي، غير ثمن رمزي كوم كوا باش ما نقولوش راه بروغرام لي غراتوي، كان كيخلص البروبريتير ولا اللوكاتير ديال الدار كيخلص 1 euro symbolique. داكوغ. دونك البرودوي كاين سي فري، كاين فرنسا خدامه بيه، الناس خدامين بيه كيدخلوا بيه فلوس صحيحه، وعنده الحق. داك الدري اللي سمعت قال لكم كوم كوا راه كاينين لي سونتر دابيل كيدمر بك وما كيخلصكش، سي فري. خصك تمشي لي غروند بواط اللي كيديروا ليزولاسيون، كاينين بزاف في لي سيت ديال الريكروتمون موجودين. كيقول لك اجي سي vous avez de l'expérience en isolation 1 euro symbolique، بزاف كيديروهم بزاف هاد الايامات هي اللي كاينه. داكوغ. حيت باغ اكزومبل انت دابا يلاه بادي وناقص كاع سورتو في الفرونسي ولا شي حاجه وبغيت تمشي ديريكت دير لاسيورونس ولا بغيت دير اس اف ار ولا اورانج، فهمتي بحال تيلي كونسيي ولا كوميرسيال ديال كتكوميرسياليزي لي زاسيورونس، سي ديفيسيل بور ان ديبوتون. داكشي علاش انا كنصحك تمشي لهاد لي سونتر دابيل لي صغار، تطلق فيهم اللسان شويه، وعلى بركه الله ديك الساعه منين تعلم وتولي عندك كتحس براسك كومبيتون، عندك حاس وقادر تعطي،
مرحبا ديك الساعه ضرب 3 موا طلق اللسان ديالك كتولي تعرف تبرونونسي مع لي بروسبي كتعرف تهضر معاهم حسيتي براسك مزيان سير دابا ديك الساعه سير لي غروند بواط راه عطاهم الله راه هما اللي كاينين سورتو في كازا وغابه وكاش تاهي مراكش تاهي فيها بزاف هادو هما اللي كنعرف وفاس تاهي فيها انتلسيا وفيها الوغ ليزولاسيون ان اورو سامبوليك اشنو هو بعدا ليزولاسيون باش نتفاهموا الوغ ليزولاسيون ان اورو سامبوليك la définition de l'isolation. Alors qu'il y a l'isolation thermique. حنا كندوي على غادي نديرو اليوم l'isolation thermique est une barrière à chaleur. Il vise à conserver la chaleur ou la fraîcheur à l'intérieur des espaces de vie. L'hiver, elle empêche la chaleur de s'évacuer des logements chauffés. L'été, elle l'empêche, c'est-à-dire la chaleur de pénétrer à l'intérieur. Simplement, d'abord ديور عندهم في فرنسا ماشي بحال ديالنا اغلبيه حنا عندنا ديور ولا فيلاج هما دابا الديور عندهم في فرنسا ضروري ومؤكد في ليفير سورتو في وقت البرد عندهم في الخريف وفي الشتاء كيكون عندهم لو شوفمون ضروري خصو يسخن الدار الا ما سخنهاش يموت بالبرد داكوغ ماشي بحالنا حنا كتغطاو بخير هما سي اون اوبليغاسيون الدار كلها خصها تكون سخونه الا ما سخنهاش ما يقدرش يعيش فهمتي كيكون عندهم البرد بزاف الوغ ضروري كيستعملوا الصوا الالكتريسيتي كوم مود دو شوفاج يعني باش يسخن الدار مود دو شوفاج غيدير الالكتريسيتي كاين اللي كيدير الفيول كاين اللي كيدير البوا كاين اللي كيدير الغرانولي كاين اللي كيدير بومبا شالور هي دونك واحد الحاجه اللي كتخدم بالالكتريسيتي كتكونسومي بزاف الالكتريسيتي ولكن راه كتسخن لهم الدار مزيان ولكن اغلبيه الناس البسطاء عندهم كيديروا كيديروا البوا فهمتي البوا حيت رخيص كتشري البوا الخشب كتشريه كتحطو في هذيك السميتها ديالها الشوديير كتحطو كيسخن لك الدار هادو هما اللي كيديروا بزاف الوغ دابا فين كاين المشكل دابا علاش هاد ليزولاسيون حنا كنديروها باش نحافظوا على ديك لا شالور السخونيه اللي غتطلع من هذاك المود دو شوفاج نحافظوا عليها في الدار ما تخرجش حيت دابا همايا كيف كتشوفوا دابا في هاد الصوره اللي غنوريكم عندهم لا طواتور راكم عارفين كيفاش دايره لا طواتور ديال الفرنساويين كتكون على تريونغل داكوغ دابا ملي كتكون تريونغل كيكون الفوق كتهرب هذيك لا شالور ملي كتكون عندك في السقف كتهرب هما راه كيديروا غير الخشب من الفوق اغلبيه كيديروا الخشب وملي كتبدا تسخن الدار ديالك هذيك لا شالور كتخرج من الفوق وكتخرج على لا طواتور وكيجيهم الشوفاج غالي سورتو الا كان الكتريك ولا غاز الوغ اش كنديروا حنايا كنديروا واحد لا كوش كنديروها سور لا طواتور فوق من السطح اونتر الشاربونت باش بلا ما ندخل معكم هنا une bonne isolation augmente donc le confort hiver comme été et permet de faire des économies importantes de chauffage ou de climatisation donc الا درتي ليزولاسيون اللي حنا كندويو عليها دابا الا درتيها مزيان يعني غتخليه يخلص لا فاكتور ناقصه فهمتي هذا هو ليسونسيال ديال ايزولاسيون يعني كتمنع ايزولي مانع كتمنع لا شالور باش تخرج من الدار داكوغ الوغ ان كومبل فين كنديروا هاد ليزولاسيون اصلا هاد ليزولاسيون فين كتكون ان كومبل في لي كومبل الكومبل هو ديك السده حنا كنقولوا لها السده شي دابا الدار كتكون فيها الفوق ديالها كتكون السده بحال محل الا مشيتي عنده مثلا مول الحانوت كتكون عنده الحانوت ديالو فوق من هذيك السده شي هذيك السده مثلا عنده في فرنسا هي اللي كنديروا لها ليزولاسيون الوغ ان كومبل اي c'est-à-dire la définition ديالها un comble est l'ensemble constitué par la charpente et la couverture charpente هي اللي كتكون triangle كيف كتشوفوا في الصوره هي هذيك لا charpente وكتكون لا couverture ديال الدار اللي هي السقف ديال اللي كتشوف فيه d'accord il désigne par extension l'espace situé sous la toiture هو اللي كيكون تحت من لا toiture volume intérieur délimité par les versants de la toiture et le dernier plancher. Alors les versants de la toiture شنو هما هادوك لي تريونغل واحد متكي على واحد كيف كتشوفوا في الصوره هما هادو داكوغ هادو هما لي فيرسون الوغ لي فيرسون الداخل ديالهم اش كيكون كيكون البلانشي هذاك البلانشي وتحت منه كاينه الدار داكوغ تفهمنا حنا هنا فين كنديروا لي ليزولاسيون داكوغ وعندنا جوج انواع
ديال لي كومبل كاين لي كومبل بيردو و لي كومبل اميناجي. هادو غادي نشرحهم لكم في الحلقه الجايه ان شاء الله. ولكن ليسونسيال دابا اللي خصكم تشدوه سي كو ليزولاسيون كنديروها سي اون كوش اللي كنديروها. غنخلي لكم بزاف ديال التعريفات هنايا باش تفهموهم في لا ديسكريبسيون. كنديروا واحد لا كوش كنديروها في اونتر البلونشي اي لا تواتور باش كنمنعوا الحراره ولا لا شالور اللي كنسخنوا ملي كنديروا الشوفاج باش تخرج، حيت الا خرجات الفاكتور غتطلع. داكوغ. كاع لي فرونسي كيديروا ليزولاسيون كلهم، كاع الديور الا ما كيديرش ليزولاسيون كيخلص في لا فاكتور دينيرجي ديليكتريسيتي او بيان دو غاز كتوصل حتى ل 2000 فوار 3000 ولا 4000 اورو بارون، 4 المليون في العام كيخلصها غير حيتاش كتهرب ليه هذيك لا شالور. الوغ اون فا فوار سا نوار سور بلون لي ديتاي في الحلقه الجايه ان شاء الله. نتمنى تكونوا استفدتوا شويه في هاد ليزولاسيون، راه مهمه كيف قلت لكم، راه هي اللي كيديروا بزاف بوغ لي ديبوتون في لي سونتر دابيل هاد الايام، بزاف. الوغ غنشرح لكم نوار سور بلون vu que j'ai déjà travaillé sur ce programme. المهم ما خدمتش فيه بزاف كي 3 ولا 4 mois مي سي رونطابل، فيه الفلوس. فهمتي، خصك غير تكون مزيان كتعرف تتعامل مع لي بروسبي تخرج فلوس ديالك. يلا على بروشين ان شاء الله. دمتم في رعايه الله.